علمونا في المدرسة كل حاجة، فيزياء، كيمياء، أحياء، رياضيات، لكن نسيوا يعلمونا حاجات تانية مهمة. كيف تنجح العلاقات، وكيفية إدارة العلاقة بالطريقة الصحيحة، وما هي فيسيولوجية المرأة والرجل. وده يمكن سبب للي وصلنا له في الوقت الحالي، عزوف الشباب والشابات عن الزواج، أو حتى لو تزوجوا فأصبح لدينا أعلى معدل طلاق عبر التاريخ. علشان كده إن شاء الله في الفيديو ده هتكلم وأسلط الضوء على أبرز النقاط لنجاح أي علاقة وفقا لأبرز الكتب في هذا الشأن، وصدقني هتسمع كلام لأول مرة تسمعه. علشان كده لو حابب تنجح في العلاقة، حابة تنجح في العلاقة، كمل الفيديو للنهاية. أول حاجة وقبل أي حاجة اسأل نفسك أو اسألي نفسك، هل أنت مؤهل أو هل أنت مؤهلة للدخول في علاقة زوجية؟ هل لديك النضج الكافي لبدء علاقة زوجية؟ انت كراجل احتياجاتك غير احتياجات المرأة، فقيس احتياجات المرأة بالنسبة لاحتياجاتها مش بالنسبة لاحتياجاتك. يعني انت مش زي ما انت بتبص للست، الست بتبص لك. الست عايزة رجل يكون مسؤول، يعول، يكون قادر يتحمل المسؤولية، يكون في حاجات تانية كتير، يكون عنده نضج عقلي وفكري ويحسن إدارة أي موقف. الست عايزة تشوف كده، لكن انت ممكن تكون فاكر الست عايزة تشوف شاب وسيم أمور حلو. طبعا دي حاجات طبعا لابد منها، لكن في المقابل في حاجات أساسية لازم تكون موجودة في الرجل. فلازم انت بدأ عايز تخش في علاقة، لازم تكون وصلت للنضج الكافي اللي من خلاله تعرف هل أنت قادر على بدء علاقة، هل أنت مؤهل أم لا. خلينا نفترض انك انت مؤهل للدخول في علاقة زوجية او انت مؤهلة لبدء علاقة زوجية، عندك الاساسيات او عندك الاساسيات لبدء هذه العلاقة. في حاجات لازم ان انت تعملها قبل او اثناء او بعد العلاقة، وفي حاجات لازم ان انت تتجنبها علشان تستمر العلاقة بالطريقة الصحيحة، والكلام طبعا للطرفين. طيب خلينا نبدأ اثناء الاختيار. كيف تختار الشخص المناسب او كيف تختاري الشخص المناسب؟ مفيش احسن هنا من الموضوع او من حديث النبي صلى الله عليه وسلم اللي كلنا عارفينه، اللي هو كذا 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 وفاظفر بذات الدين تربت يدك. انا مش هقول لك الحديث لانك انت عارفه او انت عارفاه، والحديث ده بالمناسبة ينفع للطرفين. أنا هقول لك على لماذا هو الدين أهم نقطة، ولماذا يجب اختيار المرأة ذات الدين بمثال بسيط جدا. لأن بكل بساطة يا صديقي العزيز أو يا صديقتي العزيزة، تنشأ الخلافات بسبب وجود اختلاف في الرأي بين الرجل والمرأة، وكل واحد فيهم عنده مرجعية بيرجع لها عشان ياخد منها الرأي اللي هو تعلمه أو الرأي السديد اللي هو عايز يرجع له. في اللي تربى على شيء معين في الأسرة، في اللي شاف أمور معينة، في اللي بيرجع لبعض عنده قدوة في حياته أو عنده صديقات، عنده أصدقاء بيرجع ياخد رأيهم. لكن لو في مرجعية أو في أرضية ثابتة للرجوع إليها، في ثوابت اللي هو الدين اللي احنا بنتكلم عليه، المرأة ذات الدين أو الرجل ذا الدين، ساعتها بتكون نفس المرجعية، فبالتالي بيقدروا يوصلوا لنقاط أو يقدروا يوصلوا لحل في الموضوع دوت، لأنهم عندهم نفس الحاجة. مش ده هيروح يقول لي مش عارف إيه، وده هيقول لي لا ده أنا مش عارف مين بيقول إيه. فطول ما المرأة ذات دين أو الرجل ذا دين هيقدروا يحلوا أي مشكلة حدثت ما بينهم. بيقول الخوارزمي في مثال رائع عندما سئل عن الإنسان، قال: إذا كان الإنسان عنده دين وأخلاق فضع رقم 1، وإذا كان الإنسان لديه جمال أو كان الشخص يعني سواء رجل أو مرأة فضع رقم 0 بجانب هذا الواحد، كده معنا 10. وإذا كان الإنسان عنده مال وعنده نفوذ فضع 0 آخر، فكده يكون معنا 100. وإذا كان الإنسان عنده حسب ونسب وهذه الأمور فضع 0 كمان، كده يكون معنا 1000. يعني قيمة الإنسان مع كل هذه الأمور 1000. لكن إذا ذهب الدين والخلق اللي هو الواحد اللي في الأول، ذهبت قيمة الإنسان وأصبح لدينا أصفار، 3 أصفار. يعني الإنسان بلا دين أو خلق لا يسوى أي شيء، يسوى فقط أصفار. علشان كده يا صديقي العزيز، يا صديقتي العزيزة، اظفر بذات الدين أو اظفري بذات الدين تربت يدك. وكلمة اظفر في اللغة العربية معناها إن أنت قدرت إن أنت تقتنص هذا الشيء، مكسب، يعني إن أنت قدرت تقتنص هذا المكسب، الظفر بالشيء. كان ممكن الحديث يكون فخذ أو اسعى أو كده، لكن اظفر معناها كناية على ان انت اخذت مكسب كبير جدا. طيب يا احمد، خلاص انا لقيت المرأة ذات الدين او انا لقيت الرجل ذا الدين، هل كده خلاص يعني اتوكل على الله؟
بالطبع لا. ليه؟ لأن الأرواح تتآلف وتتقابل. ممكن سبحان الله شخص اللي عنده دين ما يكونش فيه ما بين أرواحكم تآلف أو تقابل، ما يكونش فيه قبول يعني من الآخر. فمش معنى كده إن هو خلاص عنده دين يبقى ده هو الشخص المناسب، لا إطلاقا. فلازم برضو الحاجة رقم 2 إن يكون الشخص فيه تآلف ما بينكم، فيه تكامل، فيه الشخصيتين مع بعض ماشيين مع بعض، ما يكونش حد من الشرق وحد من الغرب. رقم 3 وانا شايفها من اهم النقاط، انت لو لقيت الشخص اللي عنده اخلاق وعنده دين، ولقيت الشخص اللي فيه ما بينكم تآلف وفيه ما بينكم تقابل او قبول، لازم تعمل حاجة كمان بعد كده، تكون في حاجة اسمها الوضوح والصراحة. حاول يا صديقي العزيز، حاول يا صديقتي العزيزة تكونوا صراحة وتكون في وضوح ما بينكم اثناء التعارف، علشان بعد فترة تعارف ما تنتهي وبعد ما يتم الزواج ما اكتشفش ان انا في شخص تاني قدامي. مين ده؟ اول مرة اعرفه. مين ده؟ مين الشخص دوت؟ لا معلش، اصلا كان في جانب مظلم في حياتي انا ما حكيتش عنه. لا، العلاقة الصحيحة تبنى على الوضوح والصراحة. حاول تكون شخص عفوي تلقائي، ما تقعدش تتجمل تتصنع، ما تقعديش تتجملي وتتصنعي، علشان من البداية كده نكون انا عارف الشخص اللي قدامي، عارف الحلو والوحش فيه، وانا قادر اخد قرار في هذا الموضوع سواء بالقبول او الرفض. لكن عندما يظهر الشخص بقى كل حاجة جميلة، هل هتقدر تستمر على التصنع والتجمل ده لطيلة حياتك؟ اكيد لا. هيجي وقت والشخص الاخر هيكتشف انك انت كنت مزيف، وانك انت كنت بتقلد، او انت كنت بتدعي المثالية مثلا. فبالتالي من هنا ممكن تحصل بداية المشاكل التي تؤدي في الآخر إلى نهاية هذه العلاقة. وده يمكن اللي بياخدنا لفترة مهمة جدا جدا، وهي فترة الخطوبة، اللي الأغلب ومع الأسف الشديد بيكون واخدها إن هي حاجة مسلمة. خلاص أنا اتخطبت لفلان أو أنا خطبت فلانة، بقينا إحنا خلاص الاتنين شركاء وهنكمل حياتنا للنهاية. يعني فترة الخطوبة أصلا مش موجودة لهذا السبب. فترة الخطوبة موجودة علشان نكتشف بعض، موجودة عشان نعرف بعض، موجودة علشان احنا الاثنين نحط مع بعض الطريقة اللي هنعيش بيها مع بعض ونكمل بيها، ونشوف هل في توافق ولا مفيش، هل هنقدر نكمل. في حاجات فعلا الدين محددها، لكن في امور اخرى غير محددة. انت لازم تتفق معاها مع شريكة حياتك، او لازم تتفق مع شريك حياتك على مثل هذه الامور. خليني اقول لكم مثال. في مثال في احدى الكتب كان بيقول ان مرة واحد وزوجته حصل ما بينهم خلاف، والخلاف دوت نشأ عنه حدة في الكلام، فالراجل قاعد يزعق وصوته عالي، ويعني صوته بقى في علو. فالمرأة خدت بعضها وقامت داخلة وقفل الباب. فبالنسبة للراجل كان التصرف دوت قبيح جدا، او كان التصرف دوت يدل على عدم احترام المرأة لكلامه. وبالنسبة للمرأة كان هذا التصرف محاولة منها ان هي تقلل حدة هذا النقاش، وان لما ان شاء الله زوجها يهدأ او كده يرجعوا يتكلموا تاني في الموضوع، لانها كانت اتربت على كده وبتشوف والدها ووالدتها بيعملوا هذا التصرف. فبسبب هذا التصرف نشأ مشكلة كبيرة بين الرجل والمرأة. الرجل بالنسبة له ان زوجته لا تحترمه، والمرأة بالنسبة لها ان هي كده تصرفت التصرف الصحيح. وفي الحقيقة هما الاتنين صح، لان في فعلا بعض الاسر بتتعامل بهذه الطريقة، لاني خلاص بدل في بركان ثاير، خلاص انا الاحسن وقت ان انا اسيب البركان ده لما يخمد، وبعد كده اروح احاول ان انا اتفاهم معاه. لكن بالنسبه للرجل كان يجب على المراه ان تقف وتستمع اليه، وان هي تجاهلته او مش تثبته، فدوت طبعا عيب جدا. من البدايه لو كانوا هما الاثنين متفقين على لما يحصل حاجه زي كده هنعمل ايه، ما كانش نشأ هذه المشكله بعد الزواج. عشان كده يا صديقي العزيز، يا صديقتي العزيزه، لازم من البدايه يكون في طبعا في كتب كتير وفي حاجات كتير فيها كل الكلام اللي انا بقوله دوت. عشان كده لازم من البداية يكون عندك إدارة صحيحة، او يكون في اتفاق منكم او دستور احنا هنمشي حياتنا ازاي. الوضع الفلاني ده هنعمل فيه ايه، الوضع العلاني ده هنسوي فيه ايه، لما يحصل كده كذا هنعمل ايه، لما يحصل كذا نعمل ايه. هل هنسمح بتدخلات خارجية من قبل الاب والام، ولا احنا قادرين على إدارة علاقتنا بالطريقة الصحيحة. هل اي مشكلة هتحصل اروح احكيها لصديقتي او هروح احكيها لصديقي، فبالتالي يديني مشورة ممكن يكون كلامه صح بس على علاقته هو، بس على علاقتي انا مش صح، لان في حاجات كتير هو ما يعرفهاش. فاحسن حد يدير علاقتك هو انت، بغض النظر بقى عن المشورات الخارجية اللي في اكثر الاحيان بتؤدي الى كوارث. عشان كده يا صديقي العزيز، يا صديقتي العزيزة، حاول ان انت تستغل فترة الخطوبة الاستغلال الصحيح. حاول ان انت تدرس هذا الشخص، يكون فيها منكم اتفاق. بلاش بقى نضيعها في الحب واللغلغة والرومانسية والامور دي كلها اللي مع اول خلاف، لان
الحب والامور دي كلها بتكون امور سطحيه. مع اول خلاف بيحصل ما بينكم تبتدي تتضح بقى المشاكل والجذور اللي كانت موجوده، واحنا من الاول كان المفروض من الخطوبه نحلها، بس احنا خلاص لبسنا بقيتي متزوجه وبقيت متزوج، ومع الاسف تضطر ان انت يحصل عمليه طلاق وتكون مطلقه وتكون مطلق. عشان كده استغل فتره الخطوبه بالطريقه الصحيحه. خلاص تزوجتوا وبقيتوا اسره واتقفل عليكوا باب واحد. لازم يا صديقي العزيز تعرف معنى الرجولة الحقيقي. للأسف احنا في وقتنا الحالي الرجولة بقت بعلو الصوت، بقت بالزعيق، بقت ان انا اثبت ان انا رأيي صح حتى لو رأيي غلط، بقت ان انا اكون مفلول العضلات، بقت ان انا ازعق واجعر في الزوجة، امارس عليها. انا مسميهاش رجولة، بسميها عدم رجولة. لان الرجولة الصحيحة هي ان انت تكون رأيك على صواب، لكن بالحكمة، بالهدوء، بالعقل. الرجولة الصحيحة ان انت تحتوي هذه المرأة، ان انت تفهم مشاعرها، ان انت تكون عارف هي محتاجة ايه وتعمله. كان النبي صلى الله عليه وسلم طبعا لا ينتقص شيء من الرجل ان هو يساعد زوجته في الاعمال المنزلية. في رجالة بشوفها ان هي كده عيب، كده انا مش هكون راجل. مفيش اي حاجة اصلا، يعني مفيش اي اثبات او دليل على كده. مفيش اي عيب ان انت تساعد زوجتك في الاعمال المنزلية، مفيش اي عيب ان انت تفعل ما يرضي هذه الزوجة. يعني حتى لو كان الحاجة ديت انت مش عايز تعملها او بتحبهاش، مفيش حاجة، من في الاول في الاخر فيها بينكم مودة ورحمة زي ما قال ربنا سبحانه وتعالى. كان النبي صلى الله عليه وسلم، ودي قصة انا لسه عارفها من قريب، كان حصل في احدى يعني الحروب والغزوات او كده، فضاع خاتم السيدة، مش عارف خاتم ولا قلادة مش متذكر، عائشة رضي الله عنها. عايز اقول لك يا صديقي العزيز ان هو حبس الجيش كله عشان الخاتم ده كان عزيز على السيدة عائشة، علشان تقدر ان هي تدور وتلاقيه. تخيل جيش المسلمين اللي هو فترتها كان اقوى دولة، كان اقوى جيش في هذه الفترة، حبس الجيش كله تقريبا 2 أو 4 برضه مش متذكر القصة تماما، علشان السيدة عائشة تدور على الخاتم بتاعها العزيز عليها. وفي الاخر احنا نيجي الوقت في وقتنا الحالي، لو مثلا حد مثلا كان خارج ولا سهران مع اصحابه بره للساعه الفجر، وزوجته بتخاف ان هي تكون في البيت لوحدها، تقول له مثلا تعالى بدري، يا انت مش راجل، انت ازاي مراتك تتحكم فيك، انت ازاي بتسمع كلامها، انت ايه المشكله؟ انت من اساسا ايه يعني انت ايه لازمتك لما انت قاعد وسايبها طول اليوم في البيت، الصبح والشغل بالليل مع اصحابك؟ ايه لازمتك؟ حاجات بقى تانية من هذا القبيل كتيره. فلازم عقليتك كرجل تتغير، لازم تفهم يعني ايه رجوله، لازم تفهم احتياجات المرأة. طبعا ده برضو في المقابل المرأة في امور كتير عليها المفروض ان تفهمها في الرجل، تعرف تقدر ما يفعل هذا الرجل، تعرف ان هي لا تنتقص من الحاجات اللي هي بتعملها، اللي هو بيعملها، تعرف ان هي تحترمه امام الناس. تعرف في مثال هنا كويس جدا، احنا لو معانا سيارة او معانا عربية، والعربية طبعا فيها دركسيون واحد، مقود واحد اللي هو بنتحكم فيه في الاتجاهات، فانا هسأل المرأة والرجل مين فيكم اللي هيمسك هذا المقود؟ فالمرأة العاقلة اللي هي عارفة الصورة الصحيحة لإدارة العلاقة هتقول الراجل يمسك هذا المقود. تمام؟ إن الرجل عنده من القوة وعنده من التركيز الكافي إن هو يخليه مركز في الطريق، إن يخليه يقدر ياخد اتجاهات معينة، يخليه يعرف يتفادى أمور معينة. طب وأنا كدور مرأة هعمل إيه؟ دور المرأة يكاد يكون أهم من الرجل. دور المرأة إن هي قاعدة جنبه ومعاها الخريطة أو معاها الماب اللي هتقول له خش يمين، خش يسار، خلي بالك في قدامك مطب، اعمل كذا اعمل كذا. فبالتالي هما الاتنين علاقتهم متكاملة، مش تنافس، مش بتنافس مين اللي عايز يمسك الدركسيون بتاع العربية. وده يمكن يا صديقي العزيز صديقتي العزيزة بياخدنا المعضلة فكرية موجودة في وقتنا الحالي للأسف الشديد سلطها لنا الغرب ودس هذا السم في أفكارنا وأفكار بناتنا، وهو دور المرأة أو استقلالية المرأة أو حرية المرأة. فأصبحت المرأة تشعر ان دورها يكون هو الدور الصحيح والدور المثالي لما تبتدي تنافس الرجل في دوره. ربنا سبحانه وتعالى خلق الرجل بغريزة وفطرة معينة وخلق المرأة بغريزة وفطرة معينة، فبالتالي الرجل ليه دور معين هيمارسه في الحياة والمرأة ليها دور معين هتمارسه في الحياة، هما الاثنين بيكملوا ويتكاملوا مع بعض. فتيجي عدم بقى وضوح وتشوش دور المرأة في الفترة الحالية، وان في بقى من يدعو الى استقلالية المرأة، وان المرأة لازم تكون عاملة ولازم تثبت كذا وكذا وكذا وإلا كده مش هتكون ناجحة إطلاقا. طبعا ممكن يكون نجاح المرأة في تنشئة
اللبنة الأساسية في المجتمع، وهي الأبناء، تنشئة أبناء تنشئة صحيحة. ممكن يكون المرأة فعلا تكون مرأة عاملة فيما تبرع فيه، زي مثلا أمور كتير ربنا خلق فيها هذه الفطرة أن هي تبرع في هذه الأمور، الرجل لا يبرع في هذه الأمور. لكن هل تستطيع المرأة أن تلبي احتياجات منزلها وتربية الأبناء مع العمل الاثنين؟ لو كانت مرأة تقدر تعمل كده فهي يعني هنيئا لها، فهي مرأة سوبر مان. لو هي قادرة تعمل كده من غير ما تضيع حق أبنائها، في الآخر يطلعوا الأبناء مشتتين وما يطلعوش عندهم الدفء الكافي من الأسرة بسبب أن الأب بيعمل والمرأة بتعمل. لو المرأة قادرة أن هي تعمل كده تمام، تعمل وتنطلق وتنجح. مشكلتي الوحيدة هي أن احنا نربط أو المرأة تربط، أو هذا ما دس إلينا، نجاح المرأة بنجاحها على المستوى العملي وعلى مستوى يعني المستوى العملي بقى، ان هي تنجح ويكون عندها دخل من كذا وكذا وكذا. فبالتالي تحدث يحدث بين الرجل والمرأة الأمور بقى اللي احنا بنشوفها، بالتالي في الآخر ده يؤدي إلى الطلاق وتشرد وتشتت الأبناء. علشان كده يا أختي الكريمة، إنك انت مفروض عليك برضو تفهمي دور المرأة الصحيح في هذه الحياة. مش عيب ان انت تكوني ربة منزل، يكاد يكون تربية الأبناء أهم بكثير من الأمور الأخرى. عايز تنجح في حياتك، انجحي. كل نجاح لأبنائك أو لزوجك دوت في الأساس أصلا أنت زي ما بيقولوا وراء كل رجل ناجح امرأة عظيمة. فبالتالي لازم تفهمي الدور الحقيقي لك. عايزة تعملي اعملي، لكن ذلك لا يكون يؤثر على احتياجات أبنائك وزوجك. مش شرط ان انا صاحبتي بتعمل وعماله تحكي لي عن حياتها ان انا لازم اقلدها. مش شرط بنت خالتي مش عارف بتعمل ايه ان انا لازم اكون زيها. مش شرط ان انا اعند في كل حاجه عشان اشوف مدى حب هذا الرجل ليا، مدى تمسكه بيا. ممكن يتمسك مره 2 3، لكن فيما بعد مش هينفع، لان ده كله مش هيزيد الموضوع الا جدال، وهيزيده طبعا تعب ونكد. وبعد كده الراجل برضه عنده طاقه، ممكن في يوم من الايام يتعب من هذا، هيستحمل مره 2 3. يعني مش لازم كل شويه اختبر حب الرجل وتمسكه بيا. فعشان كده يا صديقتي العزيزة، حاولي ان انت تفهمي الدور الحقيقي لك في هذه الحياة، وان انت ان شاء الله يعني تقدري تنشئي حياة وأسرة كريمة، وده هيكون نجاح ليكي انت. من ضمن المشاكل التي تؤثر على العلاقات وتسبب الطلاق هي السوشيال ميديا. طبعا انت هتستغرب ايه اللي داخل السوشيال ميديا. السوشيال ميديا طبعا ليها كوارث كتير ومصايب كتير، تضييع وقت وتضييع حياة وامور كتير تانية، لكن كمان هي بتؤدي الى حدوث الطلاق. ازاي بيحصل كده؟ اول حاجه بتبتدي نعمل مقارنات، مع ان احنا مش عارفين ان الشخص اللي بينزل صورته او العلاقه اللي بتنشر على الفيسبوك او كده بتكون فقط ده الجزء الظاهر، لكن الجزء الباطن بيكون فيه مصايب وفيه كوارث بين الطرفين. فمش معنى ان كل الناس اللي حواليا سعداء وبينزلوا صورتهم في العيد وصورتهم اثناء مش عارف ايه وده يهنيها بعيد ميلاده وحب ومش عارف الكلام ده كله، وزوجك او زوجتك ما بتعملوش الحاجات دي، مش معناها كده ان انتوا مفيش بينكم حب، مش معناها كده ان انتوا علاقتكم ديت فيها مشكله، مش معناها كده اطلاقا. بالعكس، يمكن الناس ديت بتحاول تثبت عكس اللي موجود في حياتها علشان تبان ان هي كويسه بس مش اكتر، ويكون ده لاشباع نقص موجود اصلا في حياتها. فعشان كده السوشيال ميديا وما ينشر على السوشيال ميديا سواء من المشاهير او الاقارب او المعارف من علاقة ما شاء الله جميلة ما فيش منهم 2 في العالم، علاقة رومانسية، ده طبعا مش حقيقي. ده بيزود جواك انت شعور بعدم الارتياح. فحاول ان انت تمنع السوشيال ميديا. لو انت عملك او حياتك مش متوقفة على السوشيال ميديا، حاول انت تمنع السوشيال ميديا لاسباب كثيرة جدا. ان شاء الله هعمل فيديو كامل عن الموضوع ده، بس من ضمن الكوارث التي تسببها السوشيال ميديا، فيسبوك، انستجرام، الامور دي كلها، هي شعور الرجل او المرأة في العلاقة ان علاقتكم ناقصة، ما فيهاش زي بقية الناس، ما فيهاش الحب بقى والاوفر اللي بيحصل ده. اكيد سمعتوا عن ناس كتير كان حب واوفر في الاخر العلاقة انتهت بأبشع الطرق. علشان كده لا تصدق كل ما ينشر على السوشيال ميديا لو انت مصمم تكمل على السوشيال ميديا، او امسح السوشيال ميديا اصلا وتخلى عنها، وشوف انعكاس دوت على العلاقة، وشوف قد ايه هتوفر لك وقت للاهتمام بالشريك او بالطرف الاخر، وشوف قد ايه تأثيرك او الحالة بنسميها حالة ايه، حالة الواحد يكون منوم مغناطيسي، ان هو شايف الناس كلها سعيدة وان هو الوحيد التعيس. الناس كلها سعيدة وهو الوحيد التعيس في علاقته، زوجته مش فاضيله او زوجك مش فاضيلك، والناس من المقابل على الفيس او على كده اوه ماي جاد قلوب بقى وحاجات. لا، ده طبعا مش حقيقي. عشان كده لو عايز تتخلص من كل ده، يا اما تكون فاهم ان ده كله حاجات فيك، او تمسح هذه الامور تماما.
طبعا يا صديقي العزيز، صديقتي العزيزة، الموضوع دوت طويل ومتشعب جدا جدا، لو هقعد اتكلم فيه والله ممكن اعمل فيديو 3 ايام عن الموضوع دوت. انا حاولت اتكلم بس عن ابرز النقاط، وفي نقاط اخرى كثيرة، لكن عشان مطولش الفيديو هكتفي بالنقاط ديت. انا احمد جمال، وكنتم في اتوميك كايزن. بنحاول نعمل تحسينات صغيرة في حياتنا ان شاء الله علشان تؤدي الى نجاحات باهرة. اذا عجبك الفيديو يا صديقي العزيز، صديقتي العزيزة، ما تنساش ان انت تحط لايك وتعمل سبسكرايب، الموضوع ده بيدعمني جدا. وفي امان الله.